هسه وين قلت وايد ثاني وين القى؟ ها شنو ايش بيه؟ بخ بخ بخ. وين؟ شوف اليوم، شوف محسن شي اليوم كله ترقص، شوف ها واقف واقف. علي مستعجل. بس احاكيك، بس واقف. اقول لك طبعا والله فد مريض. انا هم مريض بس من غير مكان. عيفني عيفني. يعني ما هيك قوه دا احكي منشول. انا هم منشول، اذا طول بالحكي راح انشل اكثر واكثر، بعد ما اقدر الحق على روحي. بس اوقف اوقف. علي كلش كلش. عندي شغله مستعجله وياك. استعجالي اكثر، استعجالي اكثر. يا شنو؟ تذكر زين بسرعه. تذكرته. ايه اقول لك موبايل كان عند نسيبك اللي ماخذ بنت عمك، هاي اللي ماخذها محامي. ايه. محكمه. احسب ساعه، شو تريد؟ شنو كان موديله؟ شنو هو محامي؟ شنو باخذ قميص انت؟ لا الموبايل شنو كان موديله؟ جالكسي جالكسي. زين اقول لك هو يبيعه. ما ادري، ما يشتري، ما يبيع، ما كش بس. زين مو مستعجل. دا ادور على موبايل. حسبي. دا ادور على موبايل ابن حلال، يعني يسترني اني من اقعد اقلب. اقول لك بس فهمني، انت قاعد تاخذ موبايله، قاعد تاخذ واحد زوجتك لاختك، ما قاعد زوجه لاهلك. هم طاب للبيت، لعد هم طاب للبيت هذا الموبايل. انا كلش لازم اختاره. بس خليني اروح شهر، بس ثواني، داخل هناك هناك. مو انا شغلتي مستعجله. انا اكثر استعجالا. زين شو تحكي شو تحكي؟ ها صدق عندي دا اشتري موبايل. إيه؟ بس خابرني حتى انا اروح اشوفه، بيجوز اشتري، انا ما اشتري جديد بس مستعمل. okay. ايه؟ okay. انا اريد اخلص الموضوع بسرعه. اي. ها؟ خلص براحتك. شنو؟ خلصت الموضوع انا هم. خلصت الموضوع؟ إيه. okay يلا براحتك، انت ضاجت مستعجل. لا بس تعال. والله كان نسيبكم واخذ بنات عمتك كلين.